السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة ان شاء الله طريقة عمل فستان اطفال. القماشة اللي معايا دي من الستان، بس هما قطعتين. دي كانت قماشة مستعملة، يعني متسرفلة هي حتى اهي، كانت معمولة مفارش. احنا نستفاد بيها وهتتعمل فستان اطفال، بس هيبقى جميل ان شاء الله، هيعجبكم. القطعة الواحدة، هما قطعتين دول. القطعة الواحدة عاملة 110، في العرض 145. يعني الطول 110 متر و10 سنتي في 145، يعني اقل من متر ونص، 5 سنتي. بنطبقها على 4 طبقات زي ما انتوا شايفين كده. الفستان هيبقى كالوش، فستان اطفال صيفي، هيبقى كالوش. انا طبقت واحدة منهم على 4 طبقات، وجبت اقصر مكان او اقل مكان في التطبيق، في التربيعة. يعني انا لما ربعتها في معايا حرف هو اللي قصير شوية عن الحروف التانية. علمت من زاوية المثلث اللي هي المقفولة كده الطول على 50 سنتي، ومشيت دورانات. يعني زي ما انتوا شايفين بلف الزاوية بتاعة المثلث بتاع الكالوش، بنخلي المزور عنده وبنلف الدوران، نعمل الطول كله نفس المقاس. هنا انا هاخد الدوران اللي طالع من المثلث ده على 17 سنتي، اللي هو ربع دوران الوسط. بس هو هيبقى فيه كشكشة، هو الربع الدوران 15، انا مزودة عشان هعمل فيها كشكشة. نزلت كده من عند الزاوية بتاعة المثلث اللي هيبقى فيها دوران الوسط. الطول معايا 12 سنتي، اخدته دورانات 12 سنتي زي ما انتوا شايفين. اللي انا بقصه كده جايب من عند ما قصيت للزاوية بتاعة المثلث اللي انا شلتها دي 12 سنتي. ومن عند الوسط لما لعند حرف الكالوشة اللي انا بقصه، عامل لي طول الكالوش 50 سنتي. خدت ال50 كله نفس المقاس الدوران، عشان الكالوشة تطلع معاكي مظبوطة. زي ما انتوا شايفين هتطبقيها كده، هتدوريها تفتحيها للعكس، هي الدورانة بتاعت الكالوشة والوسط مظبوطة، بتطلع معاكي مظبوطة، بدل انت عاملة نفس المقاس الدوران كله. دي كده قصة الكالوش. هنجيب نقص القطعتين اللي هما بتوع الصدر، لان انا هعمله على طبقتين. يعني الجزء بتاع الصدر هعمله على طبقتين. بنطبق دي القطعة التانية اللي هي 110 في 145، بنطبقها على 4 طبقات. دي انا طبقتها على 4 طبقات بالطول. التانية طبقتها، قسمت الطول على 2، ورجعت قسمته كمان، يعني بقى على 4 في قصة الكالوش. لكن دي التطبيقة مختلفة. انا رجعت طولت القطعة المفتوحة اطول شوية، عشان المفتوح دول الطبقتين اللي تحت المفتوحين هما اللي هخليهم الجزء بتاع الصدر بتاع الخلف، اللي هيبقى فيه سوستة سحاب. بس واحنا بنقيس عرض الظهر بناخد من عند المقفول، ما بقيسش من الطبقتين المفتوحين الاطول، لا. انا عملت 6 سنتي لدوران الرقبة، ولكن من العلامة من الحرف للكتف علمت على 12 سنتي. يعني دوران الرقبة 6 سنتي، والكتف زي 6 سنتي كده. بناخد من عند الحرف من فوق ونازل لدوران الإبط، انا عايزاه 15 سنتي، بنعلم على 15. بناخد دوران الصدر على 17 سنتي، ربع دوران الصدر. فبتلاقيه عامل معاكي زيادة شوية عن السقوط بتاع الكتف، بيعملك زي اللام كده. احنا بقى محتاجين نعمل دوران الوسط. هتظبطي دوران الوسط بعد ما تجيبي ارتفاع الوسط على 22 سنتي. من عند علامة 22 سنتي ارتفاع الوسط بتعلمي 16 سنتي دوران الوسط. بعدين بتعملي حردة كده وانت طالعة للدوران الإبط. هنا هنزود 2 سنتي علشان الجزء بتاع الخلف هيبقى فيه سوستة سحاب. الحردة بتاعة دوران الرقبة 2 سنتي نزلتهم للخلف، وانا عملت للأمام برضو 2 سنتي، بس
للأمام برجع تاني بعلم 8 سنتي دوران حردة الرقبة. يعني بننزل 8 سنتي من حرف القماش، يعني من عند العلامة ال2 سنتي هتنزلي 6. لو انت هتقيسي من بعد نزول ال2 سنتي يبقى هتنزلي 6 بس، 6 سنتي، وبتعملي الحردة اللي هي دوران الرقبة للأمام. كده بنقص العرض بتاع الظهر، الزيادات اللي هي للظهر، وهنقص الطول. هنمشي على العلامات بتاعتنا يعني، بس بتزودي شوية من عند الوسط 2 سنتي. مقاسات الأطفال بنبقى نزود فيها 2 سنتي زيادة عن المقاس اللي احنا قصينه، لأن الأطفال الشهور بتفرق معاها، فيبقى معاكي زيادة في القماش، حتى لو انت هتعمليه تجوين جوه في التقفيل. بعدين هنقص هنا بعد ما قصيت ال2 سنتي للطبقتين، برجع اقص الحردة بتاعة الرقبة على ال8 سنتي دول. كده انا عملت قطعتين للظهر، هيبقى فيه سوستة هنا سحاب في الظهر، والامام عملت قطعة. انا لسه هقص كمان للظهر قطعتين، وهقص قطعة كمان للامام، علشان انا زي ما قلت لكم هعملها طبقتين. انا هعملها طبقتين من نفس الخامة بتاعة الستان. في بيعمل طبقتين بتبقى الطبقة التانية قماشة خفيفة شوية او بطانة، بس انا عملتها من نفس الستان. بنيجي زي ما احنا قصينا المقاسات بتاعتنا كلها، بنحطها على القماشة وبنقص، بنعلم ونقص نفس المقاسات، لان احنا عايزينها نفس المقاس، بتبقى تبطينة ليه. بعلمها بالطباشير زي ما انتوا شايفين كده على نفس المقاسات، وبنقصها بتبقى قطعة تانية. وهنعمل الظهر قطعتين كمان. كده انا خلصت البطانة بتاعت الجزء الصدر. هنا انا هعلم 20 سنتي في 20، علشان نعمل النص كم بتاع الفستان. هيبقى فيه استك وفيه كشكشة من على الكتف. انا عملته هنا 20 في 20. بعد كده بطبقهم علشان انا محتاجة للكم التاني، يعني انا هقص الاتنين مع بعض الكمين. بقى كده على 4 طبقات 20 في 20. يعني هي ممكن ازيد من 20 سنتي، حاجة بسيطة، لان في التطبيقة العلامة جات لفوق شوية. هي احنا كده هنقص الاكمام عادي، مفيش مشكلة، هنظبط المقاسات. الواجهة المقفولة دي اللي انا بنزلها، انا بشوف الطول محتاجاه على 20 سنتي. ده هيبقى الطول بتاع النص كم. انا علمت انا عملته على 17 سنتي، اقصد طول الكم، لان انا محتاجاه 15. فهي القماشة معايا متطبقة عطياني 17، عطياني 20. انا علمت على 17 سنتي عشان لسه هنرفي ونركب استك. الدوران بتاع الابط علمت على 22 عشان هعمل في كشكشة. دي 16 سنتي اللي هي هنركب فيها الاستك من الكم من تحت، ودي 22 حردة الابط. بتنزلي سنتي وتطلعي سنتي عن الخط اللي انا عملته المستقيم، يعني بتنزلي سنتي في الحردة كده وتطلعي من فوق من عند الكتف. وطول الكم على 17 سنتي. ومكان الاستك ما هيتركب بيبقى على طبقتين زي ما انتوا شايفين، هيبقى 16 العرض. الكم انا عملته على 22 عشان انا هكشكشه كده من عند الكتف. والاستك انا عملته على 16 علشان مكانه هنركب الاستك هيلم معانا الكم. كده القماشة بتاعتنا جاهزة، هنروح عند التقفيل، ناقص الحزام بس. بناخد جنب بنسويه كده، وبعدين بنقص الحزام على 5 سنتي، بنطبقه يبقى كده على 4 طبقات.
انا علشان تانية القماشة، لكن هي لو مفرودة يبقى الحزام بيبقى على طبقتين، على طبقتين هتقصي 5 سم. والطول زي ما انت عايزة، ممكن تخليه متر، انا عملته على 110، ممكن على 140 145 بطول القماشة، مفيش مشكلة. ده الحزام كده لما تطبقيه على 2 هيديكي ال5 سم. خلاص كده احنا هنروح عند التقفيل. اول حاجة بنعملها هنغير الدواسة بتاعة المكنة، ونركب الدواسة برجل واحدة بتاعة السوست، وسرفلت القطع بتاعة الظهر مكان ما هركب السوست السحاب، لان ده ستان وبينس. بعد ما غيرت الدواسة بنجيب السوستة بنحطها على الحرف زي ما انتوا شايفين، الوش بتاع السوستة على وش القماش الستان. والدواسة الرجل، المكان اللي فيه الإبرة بيبقى زي فتحة صغيرة كده، الدواسة الرجل واحدة هي اللي بتبقى جاية ناحية السوست. كده احنا عملنا جنب، هنعمل الجنب التاني وهوريلكوا ازاي بتعملوا اما بتكون التفصيلة طبقتين وهتتركب فيها سوست. بنحط برضو وش السوستة على وش القماش. لما بتفتحي بعد تقفيل السوستة بتلاقي في مسافة بين القماشة والقماشة، والسوستة فيها مسافة بين دي علشان تعالجيها، او السوستة تبقى داخلة في القماش، ما تبقاش في مسافة كده من السوستة كبيرة باينة. بتفتحي السوستة بعد التقفيل، لما بتفتحي السوستة وترجعي تعيد عليها على الحرف ما بتخليش في زيادات من السوستة باينة، لان الدواسة كده بتجيب من عند اخر السوستة بالظبط، وهي مفتوحة بتجيب من اخر. بنعيد عليها كده، هتشوفوها بعد ما بعملها. لو اما اقفل السوستة تاني هتلاقوا مفيش زيادات من السوستة باين، بتجيب من على نهايتها ما تبانش معاك اهي. زي ما انتوا شايفين كده السوستة كانت باينة معانا الاول، لما فتحت السوستة وعدت عليها تاني على الحرف ما عادتش باينة. هنا هنجيب الطبقتين بتوع الظهر وبنخيطهم كده، السوستة هتبقى متدارية من الجنبين. الزيادات بتاعة السوستة بتتدرى في الطبقتين بتوع القماش الستان اهي. لما بتطبقيها كده السوستة في النص بالسرفل، طبقتين كده قفلوا عليه. هتجيب الطبقة التانية، يعني المفروض انت لما بتقفلي الطبقتين على بعض اهي بتحطي الحرفين على بعض بتوع السرفلة، السوستة في النص بين الطبقتين. لما بتدوسي عليهم بتبقى كده الظهرين لبعض في القماش، والوشين هيبقوا لبره من على الجنبين. كده السوستة بقت متدارية في الطبقتين من النص، من بره مش باينة ومن جوه مش باينة. بشيل الزيادات اللي من حرف السوستة علشان انا هقفل دورانة الرقبة. دورانة الرقبة دي كده بتقفليها وانت بادئة من عند السوستة وبتجيبي الدورانة. بعد ما بنقفلها بنعمل فتحات صغيرة كده بالمقص علشان ما تبقاش فيها شدة معانا. لما بتتعدل بتشوفي كده حرف السوستة بيبقى لجوه ما بيبقاش باين، ودورانة الرقبة بتبقى على نظيف ما بيبقاش فيها اي زيادات. هنعمل الجنب التاني زي الاولاني ده، بس هنفتح السوستة اول اهي. بتقلبي الوش بتاع الستان على بعضه والوشين على بعض،
وبعدين بتدور عليها. هنا انا بعمل الفتحات دول كده القطعتين بتوع الظهر اتقفلوا مع بعض. لما بتتكوى بتتفرد معاكي بقى حردة الرقبة دي بتتظبط. هوريها لكم بعد ما نقفل القطعتين بتوع الصدر الامام، بيبقوا اتنين على بعض كده نفس المقاسات. هندور على دورانة الرقبة بس بتدور على الحروف. بعد ما بندور عليها بنعملها شق بالمقص، بتفتحي الدورانة دي لو فيه زيادة في القماش علشان ما تبقاش شادة معاكي او فيها كشكش. بنعملها فتحات كده بالمقص علشان لما تعدلي الطبقتين، وكمان بالاخص بالستان ما تشدش معاكي كده، بتخلي الدورانة مرتاحة مفيش فيها كشكش. انا رجعت عدت عليها تاني بعد التفتيح بالمقص علشان تبقى جامدة، ما تفكش الخياطة بالسهل. كده معنا القطعتين بتوع الصدر والقطعتين اللي فيهم السوستة. بنقفل الاكتاف مع بعضها، بتفتحي الطبقتين بتوع الكتف وتوصليهم مع بعض، بس اهم حاجة بتخلي الخياطة قبل الخياطة علشان لما تعدلي القماشة تبقى الخطوط مظبوطة. احنا هنقفل الكتف التاني. بنحط الخياطة على بعضها علشان في التقفيل تبقى مظبوطة الكتفين مع بعض. كده بتطلع معاكي دورانة الرقبة على نضيف، لان احنا عاملينها على طبقتين. كده معانا الاكمام هنعملها ازاي. انا عاملة فيه زيادة علشان هكشكش زيادة في الكم. يعني هو المفروض الكم الاساسي معايا 15 سم، انا عملته على 22 الدوران، دوران الابط، علشان هكشكش الزيادات دي كلها لما يبقى معايا الدوران على طبقتين يعطينا 15. بعمل علامة في نص الكم كده من عند الكتف علشان اما كشكش ابقى عارفة العلامة فين. بناخدها كشكشة، يعني بتسيبي من عند الكم زي 4 اصابع كده بتقفي، او 3 اصابع مبيبقوش متكشكشين. انا عملت علامة في نص الكم كده من عند الكتف. العلامة دي علشان نحطها على الكتف في التفصيل. انت ممكن تبدأي الكم من عند الحرف بتاع الإبط، وانت بتعمليه بتشوفي العلامة بتاعت النص دي وانت بتقفلي، ان جات العلامة قبل الخط بتاع الكتف يبقى خلاص الكم معاكي مظبوط. حسيت ان هي هتعديه يعني ازيد، بتعملي كسرة كمان صغيرة. لقيتيها اقل بتفكي كسرة من الكشكشة علشان تظبطي الكم. كده انا بعمل الدورانات. خلاص الكم شوفوا شكله جميل، بيبقى نافش كده، للاطفال بيبقى شكله حلو ما شاء الله. لسه هنسرفل الحرف بتاع النص كم ده. بسرفل الحرف، انا هركب الكم التاني وبسرفل الحرف ده. كم بوريهولكوا خلص على بعضه، عملت فيه الاستك. بسرفل الحرف وبركب الاستك زي ما انتوا شايفين كده. بنقيس نص المسافة، نص دوران الكم. يعني انا عاملاه على 16 سنتي، بتاخدي نص المسافة. انا عاملة علامة اهي
وبتأكد معاكم ان العلامة اللي انا عاملاها لما بشد الاستيك اهي جت عند الحرف، العلامة جت عند الحرف. العلامة دي انا عاملاها نص دوران الابط، دوران الكم اللي هي 16 سنتي. بعد ما بنخيط الاستيك بنطبقه تاني وندوس عليه، الاستيك بيبقى في النص بتاع القماش. بنسوي الحردتين بتوع الكم قبل بعض، الخياطة على بعضها، وهنقفل الحروف مع بعضها. انا كده بقفل الجنب من عند الوسط وطالع للكم. بعد التقفيل بيتسرفل. انا خلصته كده، عملت ده الحزام اللي انا قلت لكم على طبقتين 5 سنتي. بنقفل الحزام وبنسيب فتحة صغيرة بنعدل منها الحزام، بسيب فتحة صغيرة اهي، وبنيجي من الجنب اللي مفيش فيه فتحة وبندخل اي حاجة، اي مفك رفيع، اي حاجة او قلم، وبتعدلي بيه. بعد ما عدلته انا طبعت حتة بالمكوة. شوفوا اللي مطبوعة بالمكوة متبططة ازاي والتانية منفوخة نافشة، فانا هطبعها بالمكوة علشان الحزام يبان شكله معانا، لان انا هحط عليه لولي بالمكبس. بعد ما بنطبع الحزام كده بالمكوة لسه هنحط عليه اللولي، بس هنقفل الكالوشة لسه. ده كده شكل الحزام. هنقفل الكالوشة بتاعتنا، بنتأكد من دوران الوسط بعد التقفيل والسرفلة، بنتأكد ان هو هيجيب معانا نفس دوران الوسط بتاع الكالوشة. الوسط بتاع الكالوشة انا عاملة فيه كشكشة خفيفة. بعد الكشكشة المفروض ان الدورانتين يكونوا نفس المقاس بالظبط، يعني دورانة الوسط بتاعة الفستان النص اللي فوق بتديكي نفس دوران الكالوش. هي لما بتحطيها على بعض في زيادة اهي، انا اللي سايبة الزيادة دي عاملاها علشان عايزة فيها كشكشة خفيفة في الوسط. بتعملي يعني مسافات بعيدة بكسرة ناعمة خالص، مش كسرات تقيلة، لا ده خفيفة خالص. كده انا عملت الكسرات اللي هي الكشكشة خفيف، وبتتأكدي من المقاس تلاقيه هو نفس المقاس، نفس الدورانتين. بتخلي الفستان الوش بتاعه على ما هو المعدول، والكالوشة بنقلبها كده. انا قفلت الدورانة الوسط مع بعض بيتسرفل، وهنحط كده اللولي على الحزام. انا علمت علامة في نص الحزام بالظبط، وعلامتين من الجنب عشان اشوف. هعمل هنا علامة من الجنبين علشان اعرف الوسط اللي هو الجزء بتاع الفستان من عند الوسط من الامام، المنطقة اللي انا هحط فيها اللولي من فين لفين، هتبقى من الجنب للجنب. عملت نقط كده بتباشير، يعني بعترتها كده مش متسوية، هي دي اللي هعمل على كل علامة يعني باللولاي. اللولي ده بيتعمل كبس، بيجي معاه مسامير او دبابيس كده، بيبقى ليها راس وليها سنتين 3 اسنان. بتحط الدبوس ده، الراس هي اللي بتنزل لتحت في الخرم او الفتحة الصغيرة دي، والاسنان هي اللي بتبقى لفوق، وشها لفوق، علشان لما بتحطي اللولاية بتضغطي الاسنان بتدخل في اللولاية. والراس لما تقلبي الحزام هتلاقي الراس هي اللي في الحزام من الجنب التاني. اللولاية بنحطها لفوق في المكبس، والمسمار او المسامير الدبابيس بتاعتها بتبقى هي اللي لتحت اهي. شوفوا المسامير الراس بتاعتها هي اللي بتبقى باينة في الحزام من تحت. كده معايا وردة هنحطها على الحزام باللزق، وده شكل الفستان. يا رب تكونوا استفدتم، ما عادش الا السرفلة بس على الاوفر. ده شكل الفستان، ان شاء الله يعجبكم، وطريقة حلوة اهي.
ده تشطيب الفستان كده، فستان بنوتة صيفي. وإن شاء الله معنا تفصيلات جديدة. معاكم أم أنس للخياطة والتفصيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.